shooting. Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزاتي من ملكة ال cardio سارة بوفيت محضرت لك تمرين cardio ولا أروع، رح تحسي بمفعوله طبعا بحركات جديدة مليئة بالمتعة ومليئة بالحماس وكمان مليئة بحرق الدهون العنيدة. So إذا كنتوا جاهزين وعندك كرش أو عندك خواصر أو عندك سيلوليت، خلينا نبلش نحرقن فوراً. بنمشي مع خطوة سريعة، بنبلش بخطوة سريعة، نفس نفس نفس. هلا بقى طاقة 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 طاقة. نفتح فوق. سكري. 1 2 3 and 4. كملي معي. كمان تحمليني شوي صغيرة. نفس. أمام، نفتح، أمام، منريح ومندور كتافنا للوراء. مع الايد. جاهزة؟ برافو عليكي. ريحي ودوري. معي بآخر حركة. تك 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 تك. شو رأيك؟ نسرع. بالعكس. Yes. خطوة أمام، دائرة أمام. جاهزة؟ نرفع شوي الركبة. يوهو، برافو عليكي. هلا إذا بدك وانتي مكانك تدفعي وترجعي، تدفعي وترجعي. Dynamic stretching is the perfect exercise. صبايا. Okay، اختل توازننا، مو مشكلة. طرف. نفس الرجل، نفسها. هالمرة ورا kick. تك تك. الطرف الثاني، دائرة نرجع، دائرة نرجع. Ready? ركبة. خلينا بس نمشي مشية صغيرة. تقلك على مؤخرتك، الركبة هي تكون ثابتة قدر الإمكان. That's it. ندفع ونرجع. تحمليني شوي، تحمليني. بعرف التوازن عم بيختل، بس هذا عم بيقوي لك عضلات ال core وعضلات البطن. Okay؟ على طرف. ورا رفسة. نفس. هلا بدي اياك تخيلي حالك، معلش، طائر. قد ما فيكي ميلي للأمام وافتحي، هسي فيهم. نفس. هلا بدي اياكي تنزلي رجلك وايدك بهي الطريقة. Ready؟ الطرف الثاني، طائر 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 طائر. مننزل فوق. بتعرفوا هدول الدهون اللي عم يطلعوا هلا بنفسك ممكن يكونوا دهون الكرش على فكرة. استمري، لا توقفي. نفس نفس. دهون الكرش، دهون الفخذ، دهون الذراعين، وزعيهم على اعدائك. Yes. هلا بقى بس بدك تجيبي لي قنينتين مي، قنينتين مي. رخي الركب. Single single. برمي للخصر. مدي، افتحي ايدك تماما لتحت، صدرك مفتوح مرفوع. شو رايك نرفع الركبة؟ خربطنا فيها. هوب هوب هوب، yes، single single، yes، هوب هوب. yes، ورا، رخي الركبة. tap tap tap، single single single. انت لا تقعدي، انا بدي اشوفك عن قرب. yes، single single single، that's it. مديها لفوق، جيبيها عند الشاشة، عند الشاشة. yes، تحت تحت فوق، برافو عليكي. yes، go، هوب، ورا. أنا فخورة فيكي على فكرة. هوب، نفس، ورا، you see، ورا. بطنك مشدودة، بطنك مشدودة. رجعناها لورا كمان، فوق فوق فوق. شو رأيك من triceps extension ل biceps curl؟ Extension and curl. هوب هوب. I love this fun exercise. أعشق التمارين اللي فيها متعة، أعشقها، وبعشق لما بتكوني مستمتعة معي، لذلك رح آخذك بطريق متعة، مشوار خاص فيني وفيكي، ونمشي أنا وإنتي بالمكان يلي إنتي بتحبيه. غيري غيري المكان، هذا المكان كنتي فيه بهداك الفيديو. بدي إياكي تكوني بمكان جديد، عالم آخر سحري تماما. شو بدك؟ فراشات صفر، فراشات حمر، ورود خضر، المكان بدك اياه، سما بنفسجي، مكان سحري. امشي معي. 4 5 6 7. نحن لساتنا بالمكان على فكرة. Step touch, step touch, step touch. نفس من أكسجين الطبيعة، المكان يلي أنت فيه. خليكي بمكانك، لا تروحي لغير مكان، ذهنك خليه معي. كمان للحظات صغيرة نمشي خطوتين، 1 2 1 2 مع تحريك الخصر. Ready؟ 1. الايدين. basic. خصر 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 خصر. مكانك امشي، رجعي لي من مكان السعادة. آخر أغنية معنا لليوم. تذكري أني انت المي جيبيهم. بس هيك. فعلا. تحت. جاهزة معي؟ ننزل وبنطلع نفس المكان. Yes بس هوب. إذا بدك شوي rotation للخصر، مو شرط تفتح كتير، لا الطرف الثاني. Yes نجي squat lunge squat خفيف lunge. Yes. Come. Up. And up. Rotation. Yes. Rotation. Yes. برافو عليكي. الطرف الثاني نعطيها 5 عدات صغيرة. Yes, that's it, that's it. صدقيني. Okay. Squat ورا، squat ورا. سجلوا لي هاي اللحظة. Okay, last one. حافظي على الكوع قريب على جسمك، حركة الايدين سريعة أكثر ما فيكي. خلصنا على فكرة، تحمليني. آخر جولة، آخر جولة فعليا وحرفيا. هزي المؤخرة، الكوع قريب. اسرع اسرع بالايدين. كفك. برافو عليكي، فعليا وحرفيا انت اكثر من رائعة. خلصتي تمرينك لليوم حبيباتي، وانا بدي اياكي تعملي تمرين الايطالي، ضروري جدا جدا جدا، لا تهملي تمرين الايطالي بعد هذا التمرين. so هذا كان كل شيء لليوم. اذا عجبك الفيديو اعملي like، ما جمدت الصورة، اعملي ال like والاشتراك بالقناة اذا كنت مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، اشوفكم بعدين، bye.